السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات. مع أيمن عبد الله وسؤال هندسة. أوجد مساحة المثلث الإرجواني الموجود لدينا. معنا هنا في مثلث A B C بداخله قطع مستقيمة كما نرى. قسم المثلث إلى 3 مثلثات كما نرى. مثلث هنا باللون الفيروزي مساحته معلومة، هو مثلث قائم. مثلث CBE هنا مساحته 32 سنتيمتر مربع، ومثلث آخر CED باللون الأصفر مساحته معلومة 14 سنتيمتر مربع. ويوجد مثلث آخر قائم AED هنا باللون الإرجواني أو البنفسجي. المطلوب إيجاد مساحة هذا المثلث. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة. لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة التشغيل في قائمة بعنوان الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. طبعا هنا هنرمز للارتفاع سي بي بالرمز هنا اتش، والمثلث المطلوب إيجاد مساحته هنرمز له بالرمز اكس. وعندك هنا الدي اي هنا ارتفاع المثلث الإرجواني ده ممكن نرمز له بأي رمز وليكن كي. وهنا الاي بي ممكن نرمز له بالرمز بي، دي القاعدة بالنسبة لهذا المثلث الفيروزي هنا. فنبتدي مع بعض. احنا رمزنا الرموز كما نرى امامنا. هنبتدي نركز مع المثلث اي بي سي. اي بي سي اللي هو اول مثلث معانا، اللي مساحته معلومة، مساحته 32 سنتيمتر مربع باللون الفيروزي. طبعا تعلم ان مساحة المثلث بتساوي هنا عندك نصف القاعدة. القاعدة في ايه؟ في الارتفاع. طيب انت عندك هنا المساحة معلومة اللي هي 32. ادي 32 دي بتساوي ادي النصف مضروب في البي. البي ايه؟ البي اتش، لان احنا لسه لا نعلمهم هنا. طيب انا عايز اتخلص من النصف، فبالتالي اضرب في 2 لمين؟ للطرفين. فانت ما تضرب هنا دي في 2 هيكون الناتج هنا دي النصف ده هيروح مع الاتنين هنا خلاص. يبقى اذا البي ده اللي تهمني البي اتش هتساوي اضرب 32 في 2 ويطلع 64. هنا ممكن ان انا اقسم على البي عشان اتخلص من البي واوجد قيمة اتش اللي موجودة معانا. فهنا البي بالسلامة مع البي، فبالتالي هطلع قيمة الاتش هتساوي هنا 64 على البي. وهذه هي المعادلة رقم 1. بعد كده هبتدي ان انا اركز مع المثلث الاخر اللي باللون الاصفر اللي هو المثلث سي دي ايه. طبعا مساحته معلومة زي ما عملنا مع المثلث الأول، هنعمل مع هذا المثلث. المساحة هنا بتساوي نصف القاعدة في الارتفاع طبعا. طيب يبقى المثلث مساحته معلومة 14 بتساوي نصف هنا القاعدة في الارتفاع. عندك هنا طبعا هنا الكي بي، لان هنا هنا هيكون معاك القاعده. طبعا هنا ده الارتفاع، ده المثلث ده هنا دي قاعده، وهنا ده الارتفاع بتاعه. تمام. يبقى هنا كي بي. تمام. طيب هنا هبتدي ان اتخلص من النصف بنفس الفكره اللي عملناها السابقه. هضرب في 2 للطرفين، يعني اذا هنا الاتنين دي بالسلامه النصف مع الاتنين دي يبقى كي بي هيساوي كام؟ 2 في 14 يعني 28. هبتدي ان انا اقسم على البي عشان اتخلص منها، لان انا عايز اوجد الارتفاعين، الارتفاع ده والارتفاع ده. يهمني الارتفاع ده عشان ده تبع للمثلث اللي احنا المفروض هنوجد مساحته هنا. طيب انت عندك اقسم على البي للطرفين، يبقى اذا هنا البي مع السلامة مع البي. يبقى اذا الكي هتساوي كام؟ بتساوي هنا 28 على مين؟ على البي. وهذه هي المعادلة رقم 2. طب هنا لما نقسم المعادلة الأولى على الثانية يبقى إذا الاتش على الكي، الاتش على الكي دي بتساوي المعادلة الأولى عندك كانت عبارة عن 64 اقسمها على البي، وهنا الكي كانت عبارة عن 28 على البي. طبعا البي بالسلامة مع البي، يعني إذا الاتش هنا على الكي هتساوي 64 على كام؟ 64 على 28. ممكن نبسط
نقسم طبعا على الأربعة فوق وتحت. على الأربعة دي الناتج هنا هيكون 7، وهنا على الأربعة يكون الناتج 16. يعني إذا ال H على ال K هيساوي 16 على كام؟ 16 على السبعة. طب انت عندك المثلث اللي باللون البنفسجي ده والمثلث الكبير، هتجد ان هما مثلثين متشابهين. المثلث الكبير اللي هو A B C متشابهين. هتقول لي متشابهين ايه؟ في زاويتين، الزاويه دي هنا قايمه والزاويه دي قايمه، والزاويه A دي زاويه مشتركه بينهم. يبقى اذا هنا ممكن نقول الكلام ده ان المثلث A E D بيشابه مثلث A B C. طيب احنا لو جينا نقسم هنا مساحة المثلث الكبير، مساحة المثلث الكبير على هنا مساحة المثلث هنا الإرجواني اللي هو المطلوب، هيساوي هنا عندك ال H تربيع على مين؟ على الكي تربيع. طيب المثلث الكبير معلوم ان هو قيمته عبارة عن ايه؟ عبارة عن 3 مثلثات، اللي هي المثلث المطلوب اللي احنا لسه ما جبناهوش اكس الجواني، زائد ال 14 اللي هو الاصفر، زائد مين؟ زائد ال 32 على مين؟ على مساحة الارجواني اللي هو اكس اللي انا لسه لا اعلمه. بتساوي طبعا هنا ال اتش تربيع على كي تربيع، يعني اتش على كي الكل هنا ايه؟ الكل تربيع. طيب هنا انت عندك حاجة تانية كمان، هتجمع الاتنين دول. يعني اذا دي اكس زائد كام؟ 14 و32 يعني 6 وايه؟ 46 على مين؟ على الاكس. دي بتساوي الاتش على كي معلوم القيمة اهي 16 على كام؟ على 7. ال 16 على السبعة الكل طبعا هنا ايه؟ تربيع. طيب فبالتالي هتبقى هنا المسألة يبقى اكس زائد 46 على الاكس دي هتساوي معانا 16 تربيع ب256 والسبعة تربيع يعني 49. هتبتدي طرفين في وسطين، هتضرب هنا يبقى 49 اكس اهي 49 اكس زائد 49 في 46 يبقى 2254. دي بتساوي طبعا 256 اكس. هتبدأ هنا بطرح ال 49 اكس من الطرفين، يبقى ناقص هنا ال 49 اكس. هنا دول بالسلامة. يبقى إذا معاك هنا القيمة بتاعتك هتكون كالتالي 2000 أو آسف 207 اكس الطرح طبعا دول. دي بتساوي كام؟ بتساوي العدد ده اللي هو 2254. طيب عايزين نقسم على معامل اكس، يعني هتقسم على 207 للطرفين طبعا، على 207 دول بالسلامة. يبقى قيمة الاكس اللي مطلوبة بتاعتنا هتكون هنا ال 98 على كام؟ هنا على 9، يعني تقريبا هتساوي 10 و89 سنتيمتر مربع. وهذه مساحة المثلث الإرجواني. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.